جبنة موزاريلا أو كما تنطق باللغة الإيطالية موتزاريلا، والتي أخذت اسمها من لكنة نابولي المتحدثة في كامبانيا موزار، والتي تعني القطع لأن الجبنة تقطع باليد أثناء الإنتاج، وترجع أصولها إلى استيراد الجاموس للعمل في الأراضي الزراعية جنوب إيطاليا. ظهرت الموتزاريلا في حوالي القرن السابع الميلادي في إيطاليا، وفي ذلك الوقت كان من الشائع جلب الجواميس الآسيوية لحراثة الأراضي، وشيئا فشيئا وعبر مرور الوقت أدرك الإيطاليون أنه بالإمكان استخدام حليب الجاموس لإنتاج الجبن، لأن حليب الجاموس دسم. يتم إنتاج كيلوغرام من جبن الموتزاريلا باستخدام 4 لترات من حليب الجاموس مقابل 12 لترا من حليب البقر. بعد نجاح جبن الموتزاريلا منذ القرن السابع عشر، أجبر المنتجون على استخدام حليب البقر بالتوازي مع حليب الجاموس لتلبية الطلب المتزايد. في عام 1996 تم إنشاء شهادة التحكم في أصل المنشأ، وذلك للحد من تقليد الإنتاج الأصلي خارج إقليم كامبانيا، ومنحت حماية اسم المنشأ BDO من الاتحاد الأوروبي. لم يعد إنتاج جبن الموتزاريلا قاسيا كما كان، وتم تصنيعه في المصانع، وأصبح 90% من الإنتاج يأتي من حليب البقر. يتم إنتاج جبن الموتزاريلا في أيامنا الحالية في أقاليم كامبانيا، بوليا، بازيليكاتا، كالاباريا، موليزي، ماركي، وجنوب لاتسيو. يتم معالجة الحليب حراريا ويتم نقله إلى خزانات كبيرة، يسخن الحليب إلى 37 درجة مئوية، بعد ذلك تضاف المنفحة ومصل اللبن، ويبدأ الحليب بالتخثر بعد 20 دقيقة. نصل الآن إلى الاختبار الأول من خلال إدخال اليد في الحليب المتخثر للتحقق مما إذا كان الالتصاق صحيح، والتحقق إذا كان الجزء الدهني من الحليب قد ارتفع إلى السطح. بعد تجمد المادة الدهنية يتم تقسيمها عن طريق قاطع الخثارة، وبهذه الطريقة تتكون الكتلة الأولى من العجينة. بعد ذلك يتم تكسير الحليب المتخثر مرة أخرى ولمدة 20 دقيقة. بعد الوصول لحجم مناسب لحبات الخثارة تترك لترتاح لمدة 4 ساعات على الأقل، وخلال هاي الفترة تغوص حبات الخثارة إلى القاع، ويبقى مصل اللبن في الأعلى، ويتم فصل مصل اللبن يدويا. يتم إجراء الاختبار الأول للتمدد عن طريق وضع جزء من الخثارة في إناء يحتوي على ماء ساخن بعد طحنه، وللحصول على الشد الصحيح يجب أن يطول بشكل واضح دون أن ينكسر نفس الشد، وعندما يتمدد ويصبح مرنا يصبح المعجون جاهز للتجفيف. يتم إخراج الحليب المتخثر ووضعه في الخارج ليجف، ويخرج مصل اللبن الموجود في داخله، وبعد 10 دقائق من التجفيف يتم تقطيع الحليب المتخثر إلى شرائح حتى يتمكن من إخراج كل مصل اللبن الموجود بداخله. بعد التجفيف يتم تقطيع الخثارة في ماكينة التقطيع إلى قطع صغيرة، ثم توضع حبات الخثارة في وعاء فولاذي ويضاف الماء عند 95 درجة مئوية، وبعد 20 ثانية يقلب الناتج لجعله ممتد، وعند الوصول إلى التمدد الكامل يتم إزالة الماء الزائد. بعد وصول العجينة للتمدد الأمثل يتم تقطيعها باستخدام الآلات أو بشكل يدوي، ثم توضع في ماء بارد للمحافظة على شكلها الكروي المميز، ثم تنقل إلى الماء المالح. تقسم الموتزاريلا لعدة أنواع، ومن هذه الأنواع موتزاريلا دو بافالا، وهي مصنوعة من حليب جاموس الماء المنزلي. موتزاريلا فيور دي لاتيه، وهي مصنوعة من حليب البقر الطازج المبستر أو غير المبستر. موتزاريلا منخفضة الرطوبة وجافة لحد ما، وهي مصنوعة من حليب منزوع الدسم جزئيا أو كليا، والتي تستخدم بشكل واسع في صناعة خدمات الطعام. وللحصول على هذا النوع من الموتزاريلا يتم رفع درجة حرارة الطهي لتعطيل المنفحة وجعل الجسم أكثر صلابة، فكلما ارتفعت درجة الحرارة انخفضت الرطوبة. تستخدم أنواع جبنة الموتزاريلا المختلفة في معظم أنواع البيتزا، وأطباق عدة من الباستا مثل اللازانيا،
وتقدم مع شرائح الطماطم والريحان في سلطة كايريزي. أتمنى أن تكونوا قد استمتعتم بحلقة اليوم. لا تنسوا الاشتراك بالقناة وانتظار الحلقة القادمة وبنفس الموعد.